السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم على قناتكم أدفانس. اليوم سنقوم بفتح طرد وصلني من علي إكسبرس. الطرد عبارة عن ديسك SSD من نوع نيتاك، وكذلك فلاش ديسك من نوع أيضا من نفس النوع من نوع نيتاك. نقوم بفتح العلبة. نقوم بفتح العلبة ابتعاد عن الوسط، نمشي فقط للأطراف. إذن SSD عبارة عن SSD من Netac أو Netac SSD 128 جيجا. و 64 جيجا. إذن عدد فلاش ديسك هادو من نوع نيتاك 32 جيجا 3.0، أيضا 64 جيجا 3.0. en plus SSD جاي مغلق، محكم الإغلاق هنا. 128 جيجا 2.5 بوص سوليد SATA 3. إذن هو من نوعية جيدة. احنا نقوم بفتح فقط واحد من هادو معكم هنايا. نقوم بفتح SSD هذا. نقوم بفتح الفلاش ديسك. كتبين يفتح من هنا، محكم الإغلاق. الفلاش ديسك تاعنا ها هذا، الحجم تاعه يبان صغير. النوعية هنايا مار. هذا الفلاش ديسك هذا اونتي شوك، ممكن ايضا قالوا تاني واتر ريزيست، اونتي شوك وواتر ريزيست تاني. تبقى ان شاء الله نجربوه، نعطيكم الرأي تاعي. اللي ممكن تسألوني بعد ايام، ممكن تسألوني على النوعية تاعه بعد ما نجربه ان شاء الله. نعطيكم لا فيتاس تاعه في الميكرو وكاع. ممكن ايضا نقول لكم تاني لا ديرابل ولا لا. يبان نوعية جيدة، النوعية تاعه تبان شبيه. إذن ككل هذا لنهار اليوم. شفنا اليوم فتح لعلبة ماركة نيتاك أو نيتاك SSD 128 جيجا، USB 3.0 32 جيجا، و USB تاني 64 جيجا 3.0 اللي في يدي هنايا. إذا عجبكم الفيديو ما تنساش تدعمونا بجيم كومنتار. ممكن أيضا تشتركوا في القناة إذا كنتم مهتمين بهذه الأمور التقنية إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.